الحمد لله والصلاة على نبيه والوزن والعدل والفضل والنزل والعزم بالجزم بوحدته بكبريائه بسلطان وبإعلان وبإتقان وبإيمان وبيان في فرقان وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة وحيدا وأحدا بلا مدد وجدد ونصب ووصف في الكمال لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ولا وزير له ولا مقارن له ولا مخاصم له ولا مداني له ولا مزارع له ولا جلد بلد ولد جسد رس وجز ونز وعزم له ولا جذب وصف عيب تاب بيت خصم له ولا مقارن له ولا مكاظم له ولا مداني له ولا مناظر له ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من يشرك في ذاته وصفاته وعاداته وآياته أو يتبرك بغيره من لبيب وولي وتقي ونقي وحسين وجميل وصغير وكبير وصغير وكبير فعليه الخسران والبطال ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا وأيدنا مخدومنا ممزومنا معصومنا مقسومنا مقصودنا أجدر الخلق جديرنا أعظم الخلق وأشرف الخلق وأحسن الخلق وأجمل الخلق وأنور الخلق من الحسن والصدارة والولاية والحكاية والعناية والهداية والإمامة أعلانا وأجلانا وأبقانا وأزهدنا وأرفقنا وأنورنا وأخطرنا وأكبرنا أحمر أنور أجدر أطفل أوسط أنور أجمل أكمل له ثم نشهد أن حبيب ربنا وصمدنا محبوب